السلام عليكم، اهلا بيكم يا بنات. يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله جايبه لك مشروب رائع جدا لو بتعاني من الكحه، لو بتعاني من وجود بلغم، في ضيق في التنفس. بجد دي وصفه هايله جدا. كانت كانت الامهات بتعملها لاولادهم زمان. حتى احنا امنا ربتنا على المشروب ده، وهو مشروب لبان الذكر. من المشروبات الهايله جدا جدا اللي كانت الواحد يشربه فعلا كأنه بيزيل اي مشاكل في الجهاز التنفسي. كانت تقول لنا والدتي، يعني كانت تقول ده بيجلي الصدر. معنى بيجلي الصدر يعني بيزيل اي شوائب واي بلغم واي مشاكل في الجهاز التنفسي. بجد من المشروبات الهايله. طبعا احسن من الادويه اللي هي بتحتوي على كيماويات وبتاثر على الصحه العامه. حلو قوي لو عودتي ولادك عليه من صغرهم، كمان مش عشان الكحة. بيعمل على التركيز وعلى سرعة الفهم، يعني ليه فوائد رهيبة جدا جدا. وهو كوباية زي ما انتم شايفين كده، انا نقعة لازم يتنقع قبلها بيوم عشان تاخدي كل الفوائد اللي في البان الذكر. لازم يعني تنقعيه قبلها بيوم، بيديلك الشكل ده، بيديلك شكل اللبن السائل او الحليب. ممكن تحليه بالعسل الابيض. العسل الابيض برضك ليه فوائد رهيبه جدا. وتديه لابنك او انت تاخديه على الريق، هيفرق معاكي كتير جدا ان شاء الله. ده فيديو النهارده يا حبايبي، يا رب تكونوا استفدتوا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير عشان يوصل لاكبر عدد من الناس يستفيدوا بيه. واشوفكم على الف خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.